اش درتي؟ هكا لا، السوق السوق مرون. طارق. ها؟ والله الا باقي كنض. اللي كان عايش لك خصو شي الصباح. في الصباح هو خاص بنادم جا في الصباح وعلى الكوك. كاين اللي بقى كيطلع هنا، هادو المصموده بقى كيتسلاو صح، فهمتي؟ هادو المصموده بقى كيتسلاو. على الكوك. لا، كانت كاينه شي بركه، كانت كاينه الحمد لله الخير. ما سميتو عجل. السلام عليكم، شريتي تما؟ كاين شي الساده. باقي العام. لا لا، شريت من مويد دروم. مزيان صح. نمشي نشرك معاك فاطمه، قول لي مرحبا. ها فين الوطن بوطو عندي. دخلت عليك والله، بشحال شريتي؟ بديت ب السلامة يا اخي. اصاحبي، هذا الشيء راه خصنا يفكر له على بكري يا طارق. انا تبعوني والله ما كنا نعيدو، قال لهم نفهم ها وجد. وانا نخلص عليها هذه 100 درهم في الكار، نشريها وخلص عليها 100 درهم في الكار و50 درهم في الهوندا باش تجي عندها. اجي اجي نشوفوا لك عمر، يلا واحد واحد راه واش. شحال مشات هذه الشارع؟ 65، تبارك الله، صلاة على النبي. انا خويتي شحال اخاي هذا؟ 70، عاطيني 70، عاطيني 70. انا وش الدولة راه عاطياك الفلوس باش عطلة معاها، عطلة الدولة عاطيك الفلوس، يلا. حبيت عاد زرفني ولا شحال عطيني الدولة؟ طزلة. ثلاثة. لو ما عندك يدخلوا كاين اللي وسط دابا، لا لا، عندنا يدخلوا. هذا ما بقيتش. والله الا باقينا. والله يمطح، والله تنديها واقفه، شحال تقول لي ما ونهار واش بكره. انا نخاف، انا نخاف على راسي. خاي طارق، تحياتي، الله يعزك خاي طارق. فردي عنده باي. لا لا لا، شوفوا لها يا طه، لا ما كايناش. ما نعيدوش معاهم. لا لا، شحال غالي؟ شوف هذا شحال غالي؟ عطيني 66 السوق، عطيني 66. السوق، وانت شحال كتقول؟ انا تنقول 70، بقى 4000 بيناتنا، واللي كذب تيكذب على راسو. الو. اللي كذب تيكذب على راسو. يكذب غير على راسو، كلشي عيتفلس. اقسم بالله انا 66 في ديا، بقى 4000 بيناتنا، وانا ما غنكذبش، ولا كان مكتب عيتباع، ما كانش مكتب هطا. ها؟ شنو قال له؟ الرينكول ما بقاوش يمشيو. شوف علو، قال له ما كايناش او غير الرجلين كيغليو. ما كاين ابوها ابوها. 66، انا نعطيها في هذيك صاحبتي، انا حنقه. احنا كندورو. ماشي مشكل، واخا تقابلاش. ما غنبقاش بلاش. جيبو نجيبوه. ولما تفهم مع الاخ تفهم مع الموطور احنا معنا. خصك شي الموتور انت. مظبوطة، كنا تما ما كاينش. المدير. ها هاد 15 فيه 88، جات واحد المراة مورايا تقول له 90 90، لا لا، ما تمشي ليا بشي جيفه تسولعهم. الله يجزاهم الله، عاش والفو عاش. عطي 88 شحال؟ عرفتي الحاصل ما يعطيش شي واحد حاصل. كيكذبوا على راسهم. او لا معاود هذه. الا قالوا حاصل حنا كيكذبوا على راسهم. شحال هذا المبروك؟ اش درتي؟ دابا هو اللي مازال. حبيبي كي داير اخاك؟ ها هو الخروف هنا يعطيك فيه 88. هذا ما جات موراي عطوك صحيح. 88 هذا ماشي الحمى. تتجمع ناس قال لك عاود عليا وما ها خارج هادشي بقى يبكي مشكل. تولي ما في حال تا شي وما عندها شي وهادي. الله وتبعوني ما كاينش هاد العيد لكن كنحس كلشي. ايوب الصنف الاول. ما تعيطش. خليني البيع صعبو، واش البيع ولا شاري؟ كان كيف واحد خروف 100. راه كاين لك 140 وعيله. والله الا قال 106 ولا كذا راه شوية، ما يقول لك شي 140. هذاك اللي بالله صابو شحال تساوي؟ هذاك. هذا كتقولوا فيه او لا عاطين؟ كنقول. اللي ما لقاش ما لقى. ثمن البيع. ثمن البيع. صاوب من عندك، صاوب من عندك. نعطيك 5000 درهم. هما ال 5000 درهم ماشي فلوس. اللي عطاونا 116 شنو غنقول لهم؟ عوض 116. شنو غنقول لهم؟ بغيتي تتعامل معنا حنا نتعاملوا، اللي عطا عاوتاني كل واحد وشنو. هو باقي اللي على راسك ماشي حيت هو كان شاد في الاول ماشي حاجة صافي ماشي مشكل. انا اللي هبطتهم الطوموبيله صاحبي، انا اللي هبطتهم. حبيب ديالي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله الحبيب الحنين تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا سعداء في الحياة ديالكم. شكرا بزاف بزاف فين ما كنتوا داخل أرض الوطن خارج أرض الوطن، الله يخطيكم عليا يا ربي آمين. ما تنسونيش الحبيب ديالي من الدعوات، من ال abonné ديالكم، من اللايكات ديالكم. اللي أول مرة يشوف هذه القناة من شاشة الضغط على الزر الأحمر إن شاء الله بإذن الله باش توصلوا بكل جديد وتتابعوني في الحياة ديالي ولا اللي خطيكم عليا ان شاء الله باذن الله. نوريكم الاضحية اللي شرينا اليوم وشراو موالين الدار ديالي. تنتم الله يسهل عليكم يا ربي امين تشريو الاضحية والله يفرح الجميع، واللي باقي ما لحقش الله يفرحوا يا ربي امين. نتمنى من الله عز وجل يلحق الجميع ويفرح الجميع، والله لا يحرم شي واحد من الاضحية. والغلا الحمد لله وشكر لله، الغلا بزاف بزاف، ولكن الحمد لله وشكر لله. اللهم لك الحمد على هذه البركة اللي لحقناها من الحامدين والشاكرين. الحمد لله وشكر لله. واللي باقي ما شراش الله يسهل عليه يا ربي امين، الله يلحقه الله يلحقه يا ربي امين. ولا حول ولا قوة الا بالله. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ينقصنا شوية هاد الغلا وهاد الاسعار اللي هي طالعه طالعه طالعه، لا حول الله يا ربي. والله يسهل علينا وعلى المسلمين جميعا يا ربي امين يا ربي يا ربي. نتمنى من الله ما يتكررش هذا الشيء وما يكونش هذا الغلا هيدايا دائما. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون هذا الشيء شوية مرخوف علينا ان شاء الله باذن الله، ما يتعودش هذا العام وما يتعودش هذا الغلا ان شاء الله يا ربي يا الحبيب يا الحنين. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يدخل عليكم العيد بالصحة والهنا وطولة العمر علينا وعليكم وعلى المسلمين جميعا يا ربي آمين. وما تنساونيش الحبايب من الدعوات، من ال abonné ديالكم، من اللايكات ديالكم اللي يخطيكم عليا يا ربي امين. واللي اول مرة يشوف هذه القناة ما ينساش الضغط على الزر الاحمر، ان شاء الله باذن الله بتوصلوا بكل جديد وتتابعوا الحياة ديالي ان شاء الله تعالى. وهادشي اللي كاين. ويلا شوفوا معايا الاضحية ديالي اللي شريت، البركة اللي شرينا هاد النهار. انا ما عودتش نسوق الحبايب ديالي. هذه هي الاضحية اللي شرينا، اللي كتب لنا الله تعالى وبركة في القسمة ديالنا. هذه هي الاضحية ديالي. نتمنى من الله تكتب لي وتنتوما الله يكتب لكم اي حاجة تمنيتوها بخاطركم. واللي شرا ياكلو بالصحة ولنا، واللي بقى ما شراش الله يسهل عليه يا ربي امين، حتى يشري الاضحية ان شاء الله باذن الله، والله يفرح الجميع. وهذه هي البركة اللي كتب لنا الله سبحانه وتعالى في الرزق، الحمد لله والشكر لله. انا شريت حوليه حيت تبارك الله الحواله غاليين بزاف هذا العام، كلشي غالي ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يبقاش هذا الغلا. وما شاء الله السوق والله الا كيأسف، اقسم بالله العلي العظيم الا هبطتي السوق الا كتألم. انا ما هبطتش نشري، هبطت ديك النهار جوج نوبات، ولكن دابا مني شرا راجلي وشراو ماني الدار، انا ما عاودتش معاهم. وتموانين الدار ديالي شراو دروبه الله يكتب علم، وشراو الحوليات حتى هما ما شراوش حولي، شراو الحوليات حيت الحواله غاليين ما شاء الله. اللي كتشوفوا العافية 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 اللي كتقيدك عليه ما كتشجعش تعود تحط يدك فوقه، وما شاء الله. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى الله يلحق الجميع يا ربي امين. اللي باقي ما شراش الله يسهل عليه يا ربي حتى هو يشري يا ربي يا ربي، ولا لا يحرم شي واحد. وبالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات صغار يا ربي الله يسهل عليهم حتى هما يفرحوا وليداتهم، حيت وليدات صغار ما كيعرفوش، ما كايناش، ما كيعرفوش الغلا، ما كيعرفوش ما عندكش مثلا الاثمنه في جيمك. والله يسهل يا ربي امين، الله يسهل الله يسهل الله يسهل للجميع والله يفرح الجميع. وهادشي اللي كاين الحبايب ديالي، هادو هما البركة اللي شرينا الحمد لله عليها والشكر لله، دائما من الحميدين والشاكرين. والله صراحة الله اقسم بالله العلي العظيم ماشي ما مقتنعينش بها، بالعكس انا مقتنعة بها وفرحانه بها الحمد لله والشكر لله. ولكن كيبقى فيك الناس اللي ما لحقوش، الناس اللي ما شراوش، الناس اللي نتمنى من الله يلحق الجميع، نتمنى من الله يفرح الجميع. والناس مساكن اللي ما عندهمش ديك الثمن في جيمهم، الله يحسن العوان، راه الموضوع صعيب. كتشوف الوليدات صغار كيبكيو الامهات ديالهم، انا خصني علاش ماما ما شريتناش، تا حنا شرينا، تا حنا قلت عاد شرينا ما شريتناش. والله يسهل يا ربي امين على المسلمين جميعا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يعاودش يكون هاد الغلا هيدايا، نتمنى من الله الحبيب الحنين يسهل علينا. الخير موجود الحمد لله والشكر لله، الخير موجود، ماشي ما كاينش الخير، كاين الخير، ولكن الغلا بزاف بزاف. دابا اسواق المغرب كلها ماشي غير هنا في مدينة وزان، جميع الاسواق ما شاء الله تشويط تشويط تشويط، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والحمد لله والشكر لله. الحبايب ديالي خوتي الحبايب ديالي، ما تنسونيش من الدعوات، من ال abonné ديالكم، من التعاليق ديالكم بحال دائما اللي خطيكم عليا يا ربي امين يا ربي امين. تانا تنجح القناة ديالي وتانا انا تزيد القدام ان شاء الله باذن الله. وتانا نتمنى من الله سبحانه وتعالى يسهل عليا، وتا انا نشارككم بزاف د الحويجات. انا كما كتشوفوني الحمد لله والشكر لله، دائما ما من الدار الخدمة، من الدار الخدمة، ما عنديش وقيت.